السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعود إليكم وإلى كل متتبعي كوكب التقنية تكنو بلانيت ومن يصله هذا الاستعراض البسيط على نظام الأندرويد. الأمر يتعلق بلوب، تطبيق لوب الذي يساعد ضعاف البصر على قراءة أو معرفة بعض المحتويات التي تصعب على أنظارهم أو على أبصارهم. على بركة الله، دون إطالة ننطلق في استعراض هذا التطبيق. طبعا ستجدون أسفل الفيديو على قناة تكنو بلانيت على اليوتيوب رابط التحميل من جوجل بلاي ستور، وأيضا من على موقع آخر إن شاء الله. على بركة الله أسحب. لدينا كتابة. تلاحظون الأمر دائما مرتبط بضعف البصر، ليس المكفوفين بشكل كلي. تلاحظون أن هناك كتابة بارزة وهي كبيرة الحجم ويمكننا تكبيرها أيضا. إذن أسحب من اليسار إلى اليمين. 75% barre avec curseur. 75. Utilisez les touches de volume pour régler les paramètres. بمعنى 75% مكبر ب75%. أتحرك بمفتاح رفع الصوت وخفض الصوت. خفض الصوت لتصغير الكتابة، ورفع الصوت لزيادة تكبيرها. أحاول أن أصغر أولا، وستلاحظون أنا فقط أضغط على مفتاح خفض الصوت والكتابة تبعد رويدا. الآن أصعد بمفتاح رفع الصوت. الآن ستلاحظون بأن الكتابة تقترب أكثر فأكثر. أزيد. هنا تكبير كلي 100%، لذلك أصبحت الشاشة نوعا ما بها بعض الضباب. أرجع بسهم خفض الصوت هكذا. ينبغي تثبيت اليد بشكل يمكننا أخذ الصورة بشكل واضح، يسهل على ضعيف البصر قراءتها. الآن أسحب لاستكشف باقي معطيات التطبيق. Appuyez 2 fois pour activer. جولي بمعنى الآن هذه الكتابة التي تتحرك بتحريك الهاتف سأثبتها الآن. ضغطتان وأنا أحرك الهاتف ولا تتحرك أي كتابة، بمعنى جاهزة لأخذ أي صورة. أيضا ضغطتان مرة أخرى وتعود إلى طبيعتها. أسحب مرة أخرى. كابتوري بمعنى أخذ. ومن الأفضل أخذ الصورة بعد أن نثبتها. الإنارة، أي علي أن أشعل مصباح جهاز الأندرويد الذي هو الفلاش. ضغطتان وستلاحظون الفرق. أصبحت الكتابة أكثر وضوحا كما ترون، أفضل من الأول. سأرجع إلى مفتاح جولي لأثبتها وستلاحظون الفرق. الآن ضغطتان. ها أنا أحرك الهاتف ويمكنني أخذ هكذا.
Appuyez 2 fois pour activer. لم يأخذها لي لأنني أصور الشاشة، هذا هو السبب. بينما لو كنت في الوضع العادي لا صورت الشاشة. إذن Geler, dégeler. Bouton. Appuyez. واشتعلت الإنارة من جديد. سأتركها. Capturer. Bouton. Lumière activée, désactivée. إن Bouton. أردت أن أطفئه ما علي إلا الضغط. Appuyez 2 fois pour activer. Mise au point. Bouton. mise au point تحديد الجوانب. Appuyez 2 fois pour activer. النقاط الأساسية ليست مهمة بشكل كبير. Un verre activé, désactivé. Bouton. un verre. Appuyez 2 fois pour activer. تلاحظون تغير لون الكتابة، أصبح المحتوى بالأبيض والكتاب أصبح لونه بالأزرق، وبالتالي قد وضحت إلى حد ما أو اقتربت إلى أعين ضعيف البصر. ضغطة تعود إلى طبيعتها. Indicateur activé, désactivé. Bouton. indicateur activé désactivé. هذا الانديكاتور هو Un verre activé, désactivé. Bouton. indicateur activé désactivé Indicateur activé, désactivé. هو Bouton. الشريط الذي تكلمت عليه في البداية، الذي نتحرك بواسطة رفع الصوت وخفض الصوت لتكبير الكتابة أو تصغيرها. Tourner. Bouton. بعد سأعود مرة واحدة. Appuyez 2 fois pour activer. Indicateur activé, désactivé. Bouton. Un verre activé, désactivé. tourner. تلاحظون tourner. Indicateur activé, désactivé. Bouton. أشرحها. tourner بمعنى أن أصور بدوران Paramètres. Bouton. سأنتظر قليلا لأن حركة Tourner. Bouton. tourner. لقد ضغطت عليها مرة فانقلب الكتاب أسفله عاليه. Tourner. Bouton. أخرى انقلب إلى الجهة الأخرى، إلى جهة أخرى. وأيضا الآن أصبح بشكله العادي الأول. أعيد مرة أخرى. انقلب إلى الجهة اليمين مرة أخرى، إلى الأسفل، والآن إلى الجهة اليسار، والآن إلى الجهة العادية بورتري. مرة أخرى أسحب. Paramètres. Bouton. بارامتر الإعدادات أدخل إليها. Votre loupe. Paramètres. Dans la liste. Rotation. 90 degrés. Appuyez 2 fois pour activer. نسبة الدوران قال 90%. Luminosité maximale. Réglez automatiquement la luminosité de l'écran au maximum. Cocher. Case à cocher. Appuyez 2 fois pour activer. إعدادات الإنارة. Activez le mode FPS élevé. Si la fréquence des images est faible, essayez d'activer ce mode. Remarque, cela entraînera une réduction des photos prises. Activé par défaut sur les dispositifs Nexus 4. Non coché. Case à cocher. Appuyez 2 fois pour activer. المساعدة على زيادة الصورة، حجم يعني لمعان الصورة. Activez le mode FPS élevé. Si la fréquence des images est faible, le mode de mise au point. Le mode de mise au point sélectionné. Continue picture. ويمكنكم التجريب أكثر فأكثر. خرجت منها. Mise au point. Bouton. Un verre activé, désactivé. Bouton. Appuyez 2 fois pour activer. Indicateur activé, désactivé. Bouton. Appuyez 2 fois pour activer. Tourner. Bouton. Appuyez. Paramètres. Bouton. Appuyez. Déactiver, désactiver. Bouton. Appuyez 2 fois pour activer. هنا ستجدون بأن بعض الإعدادات تكتب عوض أن أطلع عليها هكذا بقارئ الشاشة. بالنسبة للمبصر أو ضعيف البصر يمكنه أن يقرأها. HT Pro. Déactiver, désactiver. HT Pro. Bouton. Appuyez 2 fois pour activer.
التطبيق يعمل بواسطة إعلانات، طبعا إذا كان مرتبطا بالإنترنت. الآن لست مرتبطا بالإنترنت، وبالتالي يعمل معي بشكل عادي وجميل. أضغط مرة أخرى دésactiver bouton لتعود الشاشة كبيرة. HT Pro bouton appuyez 2 fois pour activer الانتقال إلى النسخة المدفوعة. هذا كله. désactiver bouton appuyez 2 fois pour activer. يمكنني أن أكبر الشاشة وأصغرها، وذلك بوضع أصبعي في وسط شاشة الهاتف وتوسيعهما للتكبير وتصغيرهما لتصغير الكتابة. طبعا كما تلاحظون لا رفع الصوت ولا خفض الصوت، لهذا مفتاح paramètres indicateur activé désactivé يمكنني أن أزيله هكذا بضغطتان في انديكاتور، ويمكنني إعادته كذلك بضغطتان. أتمنى أن يكون الشرح واضحا لضعاف البصر. المشاهدين لهذا الفيديو من مجموعة تكنو بلانيت كوكب التقنية وغيرها من يشاهد هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.